ايش بيها المحروسة؟ من خسروا ريال مدريد 5-1 قامت الشاشة تنتل. بعد بيها شيء؟ الشاشة تروح وتجي، المقدم يروح منا ومنا ما يقدر يحكي له كلمتين. يعني ترى الخلل مو بالشاشة، مرات المقدم مريض. لك اخوي حبيبي المقدم ما له شغله. يعني عادي يجوز مستعجلة عندها موعد. لك بابا انت شايف شيء؟ لا لا، يعني انا راح استخدم كل قواي العقلية والكفشيه والبدنيه حتى اصلح هذا التلفزيون.